السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشاط اليوم هو تركيب دارة المضخم الصف التاسع، نشاط 314. ومعكم معلمة التكنولوجيا سمر إسماعيل دير الغصون من مديرية تربية طول كرم. الخطوة الأولى هي تثبيت الدارة المتكاملة الأم 386 على لوحة التجارب في وسط اللوحة، ويجب التأكد من رقم اللوحة الموجود على الدارة المتكاملة خوفا من أن نكون قد وضعنا دارة المؤقت 555. الخطوة الثانية وهي توصيل الطرف الثاني والطرف الرابع بالقطب السالب أو الخط السالب على لوحة التجارب. الخطوة الثالثة هي توصيل الرجل السادسة بالطرف الموجب كما ترون هنا. طبعا لدينا نحن الطرف الثاني والطرف الثالث يعتبران مدخلان لهذه الدارة المتكاملة. نقوم بإدخال إشارة كهربائية، وتقوم الإشارة الكهربائية الناتجة المضخمة بالخروج من الرجل رقم 5. رابعاً تثبيت المكثف ذو القيمة 10 مايكروفاراد، الرجل الموجب على الرجل رقم 1 والسالب على الرجل رقم 80 كما ترون هنا 1 و8. خامساً تثبيت المقاومة 10 أوم على الرجل رقم 5 من الدارة المتكاملة، هنا الرجل رقم 5 وضعها على أي منطقة حرة. سادساً تثبيت المكثف ذو القيمة 1000 مايكروفاراد، الرجل الموجبة من المكثف على طرف المقاومة والرجل السالبة من المكثف في منطقة حرة، هنا كما ترون هذا الخط الفضي وهو الذي يدل على الرجل السالبة. سابعاً نقوم بتثبيت المقاومة المتغيرة 10 كيلو أوم على لوحة التجارب، نضعها في الغالب على اليسار ولا نقربها كثيرا من الدارة حتى لا تقوم على تشابك الأسلاك. ثامناً وصل الرجل رقم 3 للمقاومة المتغيرة بالطرف السالب من هنا إلى الطرف السالب ذو الخط الأزرق. تاسعاً وصل الرجل رقم 3 من الدارة المتكاملة 386 بالرجل 1 للمقاومة المتغيرة رقم 3، الرجل رقم 1 للمقاومة المتغيرة. عاشراً تثبيت السماعة الطرف الموجب من السماعة، ونقلب السماعة حتى نشاهد الموجب والسالب عليها على الطرف السالب للمكثف كما ترون هنا، والطرف السالب للسماعة على الخط السالب على اللوحة كما ترون هنا على الخط ذو اللون الأزرق. 11 هو تثبيت سلك ملتقط مصدر الصوت على النقطة 2 للمقاومة المتغيرة والطرف الثاني على السالب، 2 للمقاومة المتغيرة كما ترون هنا والطرف الثاني على السالب. طبعا عادة ما يدل السلك الأحمر على الموجب، لكنه في معظم أسلاك التقاط الصوت ليس كذلك، وبالتالي يجب علينا تجربته أولا وقلب الوضع مرة أخرى. قد يكون هناك 3 أسلاك، وبالتالي يمكن استخدام جهاز الديجيتال ملتيميتر لقياس المقاومة بين أي سلكين منهما. يمكن استخدام الأسلاك الخاصة بوصل الصوت بين الحاسوب والشاشة، يمكن قطعها واستخدامها لتجربتين أو لمجموعتين كما ترون. وأخيرا وصل طرفي اللوحة السالب معا ووصل طرفي اللوحة الموجب معا، وتوصيل البطارية كما نقوم في أي تجربة في السابق، لا ننسى أن نقوم بتوصيل البطارية. وأخيرا تجريب تشغيل الدارة بتشغيل الصوت على الجوال ثم تكبيره على السماعة. هاي عنا وصلي لي اياها هون، استني بالاول شغله الصوت، سامعين الصوت؟ وصله يتم التقاط الصوت من الجوال ثم تضخيمه على طلع الصوت السماعة الموجودة هنا. هكذا تكون قد انتهت تجربتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كانت معكم سمر إسماعيل دير الغصون مديرية تربية طول كرم.